أهلا ومرحبا بجميع أصدقاء القناة وصديقاتها. بغض النظر عن موقفنا المبدئي الذي يقول أننا ما خصناش نتكلموا على الأوضاع الداخلية ديال شي بلد جار، إلا أننا اليوم غادي نحاولوا نكسروا هذه القاعدة ونتكلموا على المحادثات التي دارت ما بين وزير الخارجية الأمريكي والرئيس الجزائري عبد المجيد تبون، حيث أن هذا الأخير أعطى واحد التقرير مفصل على الأوضاع الاجتماعية والاقتصادية والسياسية اللي وقعت في الجزائر منذ الاستقلال إلى يومنا هذا الوزير الخارجية الأمريكي بشكل مهين للمواطن الجزائري، وكأن هذا الرئيس موظف خدام عند السفارة ديال الولايات المتحدة الأمريكية في الجزائر، وإن فواجه وزير الخارجية كان خاصو يعطيه هذا التقرير المفصل. تصوروا معايا أنه بدا كيتكلم معاه على الحليب، وقال ليه اننا تنجيبوا الحليب غبره من الخارج وتنخلطوه وتنعطيوه للجزائريين بحال لا راه حليب طاري. واش وزير الخارجيه الجزائري يسوقوا في هذه المسائل الداخليه ديال الجزائر؟ عطيوهم الحليب غبره ولا عطيوهم الحليب ديال البقار ولا ديال الماعز ولا شغلكم هذاك؟ وما وقفش الامر عند هذا الحد، انه بدا كيتكلم على الجيران ديالو بشكل غير جيد، وقال انهم ما كيتفاهموا الا مع التوانسه، وان جميع الجيران ديالهم ما عندهمش معاهم علاقه جيده، يعني ما عندهم علاقه لا مع موريتانيا لا مع المغرب لا مع مالي لا مع اسبانيا لا مع فرنسا لا مع حتى حاجه. وقال ليه انهم سبب المشكل اللي عندهم مع المغرب ماشي هو مشكل صحراء، بل السبب الرئيسي هو انهم كينظروا للمغرب كامبراطوريه استعماريه كتحاول تهيمن على الجيران ديالها وتوسع على حسابهم، وكل ما كيقوموا به هو مجرد رد فعل باش يحميوا نفوسهم من هذه الامبراطوريه الاستعماريه اللي هي المغرب. وقال كذلك ان ما عندهمش اشكال مع دوله اسرائيل، وانهم مع حل الدولتين، وهذا الشيء كيظهر انهم كانوا كيزايدوا على المغرب ملي كانوا كيسميوا اسرائيل الكيان الصهيوني وما كيعترفوش بالوجود ديالو ويعتبرونه قوه استعماريه. واليوم كيقول لك حنا كنعترفوا بدوله اسرائيل كدوله، ولكن كنطالبوا تكون حداها دوله ديال فلسطين. يعني كاع العنتريات اللي كان كيقولها عبد المجيد تبون في القنوات الخاصه والعامه في الجزائر تبخرت، خاصه انه كان كيقول ان القضيه الفلسطينيه الى جانب ما يصطلح عليه بالقضيه الصحراويه هي قضايا مصيريه بالنسبه للشعب الجزائري، وانهم سيدافعون وينافحون الى ان تحصل هذه الشعوب على استقلالها، وخاصه انهم كانوا ناويين يمشيو لكاس العالم وباغيين يرفعوا الرايه ديال اسرائيل، عفوا الرايه ديال فلسطين، باش انهم يحرروها من اسرائيل. والطريقه بصراحه مضحكه ومبكيه في نفس اللحظه. الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون كان كيتكلم على الاصدقاء الفرنسيين، علما انه قبل مده قصيره كان كيقول ان فرنسا خصها تعتذر منا وانها ارتكبت جرائم وان ما عندناش غير 1.5 مليون شهيد بل عندنا 5 الملايين، وان فرنسا خصها تحترمنا وتحترم التاريخ ديالنا والهويه ديالنا والعراقه ديال الشعب الجزائري الضارب في القدم والتاريخ ديالو اللي كيرجع لالاف السنوات. واليوم كيتكلم ان عندهم علاقه جيده مع اصدقائهم الفرنسيين، هاد الاصدقاء اللي كانوا مستعمرينهم وهما كيروجوا امام شعبهم ان فرنسا عدوه، وفي الواقع هم يعتبرون فرنسا صديقة، إن لم نقل أنها هي من وضعتهم في تلك المكانة لكي يحكموا الشعب الجزائري بتلك الطريقة. النظام العسكري في الجزائر أصبح نظاما مفلسا ويروج مغالطات من أجل كسب ود الشعب الجزائري وباش يطول العمر الافتراضي ديالو في حكم الجزائر. احنا ماشي ضد الحكم العسكري في الجزائر اللي كانوا باغينه الإخوان ديالنا في الجزائر بهذه الشاكله، ولكن هذا الحكم خاصه ما يكونش حكم فيه المزايدات على الجيران. انتم كتعترفوا باسرائيل وكتقولوا اننا لا نعترف بها، عندكم مشكل شخصي مع المغرب وكتوظفوا القضيه ديال الصحراء من اجل باش ترجعوا الصرف للمغرب، عندكم مشاكل مع جميع الجيران وكتبينوا ان ما عندكمش حتى مشكل، عندكم علاقات طيبه مع اصدقائكم الفرنسيين وكتقولوا للشعب الجزائري وباقي الشعوب انكم ضد فرنسا وضد الفرنسه والثقافه الفرنسيه وانكم تريدون من فرنسا ان تعتذر لكم. هذه الامور هي التي تجعلنا نستغرب وتجعلنا ندين ما يقوم به هذا النظام في حق هذا الشعب الجزائري الاعزل. وبغيت الاخوه ديالنا الجزائريين يسمحوا لنا، حنا الهدف ديالنا من هذا الفيديو ماشي هو التقليل من شأنهم، بل غيرتنا على الشعب الجزائري هي اللي خلاتنا اننا نتكلموا بهذه الحرقه الشديده واننا ننتقدوا هذه التصرفات اللي كتقلل من قيمه الشعب الجزائري. رئيس ديال الدوله خصو يكون محترم نفسه وخصو يعرف القيمه ديالو وقيمه الشعب اللي وصلوا لهذيك المكانه، ماشي يجي يتكلم مع وزير خارجيه يعني شخصيه دبلوماسيه اقل منه في المستوى ويتودد لها بديك الطريقه المهينه ويقول له الحصيله ديال الجزائر منذ الاستقلال الى يومنا هذا.
السيد جاي باغي يدير معاك مفاوضات حول امور اقتصاديه وسياسيه، اعطيه لاستيمه تعطيه وخذ منه لاستيمه تاخذ لصالح الشعب الجزائري وخليه يمشي. ماشي دير هاد الاهانه في حق الشعب الجزائري. هذا من جهه. من جهه اخرى خاصنا نقولوا هاد التصريحات كيفاش تتسربات. الا كان سربتهم وزاره الخارجيه الامريكيه فهذا احتقار من الولايات المتحده الامريكيه للقياده الجزائريه والشعب الجزائري. اما الا كان سربوا شي طرف من داخل قصر المراديه فان هذا كيعني ان الشعب الجزائري راه كتنتظر عشريه سوداء اخرى، وان هناك صراع كبير بين اجنحه الحكم ممكن يؤدي الى حرب اهليه في الجزائر. اما الا كانت مخابرات ديال شي دوله خارجيه هي اللي استطاعت توصل لهاد المحادثات وتسربها، فان الحكم في الجزائر هو مجرد اشاعه، وان القياده الجزائريه مخترقه، وان هذه الدوله مسكينه تعاني ايامها الاخيره. في جميع الحالات فان هناك كارثه. الا كانت سربتهم الامريكان كارثه، كان سربهم احد اجنحه النظام الحاكم في الجزائر كارثه، كانت وصلت لهم مخابرات ديال دوله اجنبيه، فان الكارثه اعظم واعمق. واعيد اعتذاري من الشعب الجزائري، وكنقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.